السلام عليكم، اهلا بيكم في فيديو جديد. انت كسبان كام من البورصه؟ اول حاجه، من الاخلاق السيئه ان حد يعاير حد يقول انا كسبان اكتر منك او انا كسبان وانت خسران، ودي حاجه وحشه خالص، وانا طبعا يعني بتعبر عن اخلاق مش كويسه، لكن ده مش هدفنا النهارده خالص. هدفنا ان احنا بما ان دي قناه تعليميه، احنا بنحاول نشوف مين كسبان ومين خسران علشان نحاول مع بعض نهتدي ونوصل لايه الطريقه اللي بتؤدي فعلا الى المكسب في البورصه. في بعض المدارس اللي بتكسب، وفي بعض المدارس اللي اكيد بتخسر مليون في الميه. وللاسف انا شفت حاجه غريبه جدا في الفتره اللي فاتت. شفت ناس متمسكه بمدارس بعينها، وهي عارفه انها بتخسر وهي بتخسر منها، لكن مش عايزه تغيرها لمجرد انها مش عاجبها فكره انها تجرب مدرسه مختلفه. يعني كنت بتكلم مثلا مع شخص، فالكلام جاب بعضه. طيب حضرتك يا فندم، انا مثلا المدرسه اللي انا ماشي عليها، انا بكلمه عن نفسي، بقول المدرسه اللي انا ماشي عليها ممكن سنه اعمل 40%، ممكن سنه اعمل حاجه و30، ممكن سنه اعمل 25، لكن المهم ان احنا في مكسب مستدام. فبقول له حضرتك المكسب عندك كام؟ فمش راضي يقول. انا طبعا مش عايز اعرف محفظته فيها فلوس قد ايه، انا عايز اعرف هو كام في الميه. يعني زي ما انا قلت له النسبه المئويه اللي عندي، متوقع نقول لي النسبه المئويه. مش عايز يقول. فكل ما يتزنق في الكلام يهرب من السؤال. طب ما حضرتك ايه الفكره انك تتشبث بحاجه خاسره او تمشي في طريق خاسر وانت عارف انه خاسر، لمجرد ان انت مش عايز تجرب حاجه جديده؟ قال لي لا، انا مش هقعد احتفظ واجيب سهم واقعد ابص على القوائم الماليه، ايه الكلام ده؟ انا عايز نقطه دعم ومقاومه واخش النهارده وابيع بكره، وهو ده اللي انا عايزه. قلت له ما حضرتك، المشكله ان العبره مش بالوسيله، العبره بالغايه. يعني انت النهارده كأن واحد بالظبط عنده مغص ورايح للدكتور او رايح للصيدليه وعنده مغص جامد، فالدكتور اداله دواء، فقال له لا انا مش هاخد الدواء عشان القرص مربع، انا عايز قرص مدور. لا انا القرص لونه مش عاجبني، انا عايز قرص اصفر، القرص ده احمر. هي العبره يا جماعه مش بلون القرص ولا بحجم القرص ولا بشكل الشريط ولا العلبه، العبره بان القرص ده هيضيع المغص ولا مش هيضيع المغص. يعني يا فرحتي ان انا يبقى اسمي مثلا شغال في المدرسه الفلانيه وبتابعها بقالي سنين وبخسر كل سنه، او بلاش بخسر كل سنه، بكسب سنه واخسر سنتين. طب ما ده مش استثمار برضو؟ ان انا اكسب مره واخسر مرتين، ما ده مش استثمار؟ ان انا اعمل 100% في سنه واخسر 100% في سنه وبعدين اخسر 50% في سنه، تبقى محصلتي ناقص 50، ده مش استثمار؟ وان انا اعمل في السنه 10% وفي سنه 5% وفي سنه 3% ابقى برضو اقل من البنك، ده مش استثمار برضو؟ النهارده البنك بيدي 17. لو حضرتك ماشي على مدرسه بتعمل اقل من 17، حضرتك عندك مشكله، وده مش عيب على فكره، ما كلنا بنغلط. يعني ما انا اول ما بدات من 2004 ل 2008 قلت القصه دي 10 مرات قبل كده، كنت بتبهدل بخسر بشتى طرق، وجربت شتى المدارس، ولكن كان عندي بس ساعتها ميزه واحده، كان عندي تقبل لتجربه المدرسه الجديده، حتى لو انا شايفها غريبه. يعني انا ايه ده، انا شايف المدرسه دي غريبه، طب ما نجرب. يعني ما انا جربنا دي سنتين وخسرتني، طب ما نجرب دي سنتين يمكن تكسبني. وبرده زي ما اتفقت معاكم، انا كل سنه ان شاء الله، طبعا ربنا بقى يدينا ويديكم طول العمر لو ربنا ادانا عمر، يعني باذن الله كل سنه هطلع في اخر السنه، في اخر ديسمبر، يعني اعمل فيديو في اخر ديسمبر اقول لكم مكسبي السنه دي كام من البورصه، واقول لكم الغلطات اللي عملتها. ما انا طبيعي بني ادم اكيد بعمل غلطات. هقول لكم مثلا السنه دي عملت غلطه خسرتني 5%، اقول لكم مثلا انا كسبان 35 بس للاسف كان ممكن ابقى 40، طبعا مش رزقي يعني، لكن بسبب الغلطه الفلانيه ان انا عملتها السنه دي. فمع بعض نشوف الغلطات، لان مهما الواحد اتعلم برضه اكيد لسه في مراحل تعليميه. حتى السنه دي عملت غلطات برضه خسرتني بعض المكسب، يعني الحمد لله كسبان كويس جدا، لكن برضه خسرت بعض المكسب بسبب بعض الغلطات. فهي اللي انا بستغربه ان الناس بتدافع عن المدارس كانها بتدافع عن دين. يعني وانا شرحت لكم برضه ان انا بدخل في الجروبات بقالي فتره، بس بطلت الصراحه من طريقه الناس الهجوميه، ان اي حد بيحاول يدي نصيحه لوجه الله. انت حتى وانا بنصح في الجروبات بتاعت الفيسبوك دي، لا حد عارف انا مين، ولا انا بحط مثلا لينك القناه بتاعتي، ولا حد عارفني خالص. انا داخل كاني بدي رايي بس في حاجه، برد على كومنت الاقي الناس كلها بتتخانق مع بعض، كله ماسك في كله بيتخانق معاه. طب يا جماعه، ما انتوا كده هتطفشوا لو حد عنده معلومه كويسه وداخل يقولها. انا مثلا بقيت اعمل كده، طب انا داخل اقول حاجه نصيحه حاسس انها ممكن تنفع الناس، بقيت بطلت اخش اقولها على الجروبات، مش عشان حاجه يعني هجيب لنفسي وجع دماغ، وحد هيرد عليا رد مش ظريف، ولا ناس بتتخانق مع بعض وناس بتتخانق معايا. طب ليه ما انا اخش اتكلم ليه اصلا؟ فانا متاكد ان في ناس كتيره جدا زيي بتخش على الجروبات دي عندها معلومات كويسه وتساعد الناس على الربح، وما بتقولهاش بسبب الاخلاقيات اللي هي مش ظريفه في موضوع الجروبات ده. فاللي بحاول اقوله، حضرتك لو ماشي على مدرسه استمر عليها في الحاله الاتيه: رقم واحد، تحقق الربح بشكل مستدام. يعني ايه مستدام؟ يعني ما بتكسبش سنه وتخسر سنتين، بتكسب كل سنه بقالك 5 سنين، انكلودنج السنين اللي كانت البورصه فيها واقعه فيها، انكلودنج السنين بتاعت الكورونا، ما في مدارس بتكسب في السنين اللي عامله كده برضه، انكلودنج السنين اللي فاتت. رقم واحد. رقم اتنين، مكسب اعلى من البنك بقدر كويس، مش لازم يكون دبل البنك، ولكن اعلى من البنك بقدر ان هو يخلي التعب بتاع حضرتك ليه فايده.
اذا توافر الشرطين دول عند حضرتك استمر على اللي بتعمله، ومش لازم تتبع المدرسه اللي انا بعملها طالما بتجيب نتيجه. انا ما بقولش ان انا المدرسه الوحيده اللي بتكسب، ولكن انا بقول انا عندي مدرسه مضمونه احتماليه الخساره فيها صفر، بتكسب كل سنه نسبه كويسه وما بتخسرش. يعني احتمال الخساره بيبقى صفر، بنخسر مكاسب طبعا، وبنتفرج على البورصه طالعه قدامنا ساعات ونفضل كده نتفرج كده والدنيا هايصه، ولكن لا نخسر، ما بنشتريش حاجه ونخسر. وطبعا احنا بني ادمين عادي جدا يحصل غلطه في سهم، ولكن هي من ضمن المدرسه ان انا ما بشتريش اقل من 8 اسهم او 10 اسهم في سهم. يعني لما تحصل مره كل سنه ان سهم ما اداش الاداء المظبوط، التسعه التانيين بيظبطوه، برده المحفظه بتبقى كسبانه كويس جدا اوفر اول. يعني انا عمري ما ببيع سهم بخساره، يعني المدرسه اللي احنا فيها ما بنبيعش بخساره اصلا. يعني احنا بنشتري السهم، يا اما بيطلع بنكسب فيه، يا اما بينزل شويه بنستناه لما يرد، بينزل بينا 5 10% ولا بنتحرك ولا بنتهز شعره، وبنستناه لما يرد وبرده بنكسب فيه، يا اما بينزل كتير قوي فبنعمل متوسط تحت وبرده بنكسب في الكميتين اللي شارينا تحت واللي شارينا فوق، باعتبار طبعا ان احنا شارين سهم كويس بسعر كويس. عشان كل مره حد يحط لي كومنت يقول لي طب ما انا اشتريت السهم الجامد الفلاني وخسرت فيه، ما حضرتك شاري يا فندم قرب السما، السهم طاير في الفضاء، ما هو طبيعي هتخسر. ما هو الفكره سهم كويس زائد سعر كويس، وانا حاسس ان انا بدات ابقى ممل من انا عمال اعيد الجمله دي في كل فيديو، لكن هي مهمه جدا لازم تتقال الصراحه. الخلاصه، اذا كنت تحقق المكاسب بصفه مستدامه على مدار السنوات بنسبه اعلى من البنك بكتير، حضرتك ماشي صح، ومش لازم بكتير قوي على فكره. لو عملت اعلى من البنك 10% حضرتك ماشي زي الفل كده. اذا كنت تحقق الخسائر فلماذا التمسك بمدرسه تحقق الخسائر مليون في الميه؟ طيب انا ما بقولش ان انا المدرسه الوحيده اللي شغاله، اكيد في مدارس ثانيه شغاله، ولكن انا عندي مدرسه ضامنها مليون في الميه. ده انا حاططها في الكورس بتاعت الكورس ازاي ما تخسرش في البورصه، الكورس اللي عباره عن مجموعه فيديوهات مسجله مسبقا بتتفرج عليه اونلاين زي ما بتتفرج على فيديوهات اليوتيوب، والكورس معاه 3 شهور دعم على الواتساب، بنبقى مع بعض خطوه بخطوه، بنطبق مع بعض الكورس بشكل عملي، بنشتري يعني بنحدد مع بعض كل حاجه ليها علاقه بتطبيق الكورس بشكل عملي على البورصه. انا في رايي ان ده اهم من الكورس بكتير، ده مش مجرد كورس بتشتريه، ده كورس ومعاه خدمه تعليميه لمده 3 شهور تساعدك على تطبيقه بشكل صحيح حتى تحقق المكسب. ده اللي هيطبقه باذن الله مش هيخسر، مستحيل يخسر طبعا. طالما مش هيخسر اكيد هيكسب كويس، ما هو طالما ما بتشتريش حاجه وما بتبيعهاش بخساره ابدا يبقى اكيد بتبيعها بمكسب، طالما بتبيعها بمكسب يبقى اكيد هتكسب. ده الخلاصه. عشان واحد برده مره سالني قال لي طب ما حلو انا مش هخسر بس انا عايز اكسب، قلت له اكيد حضرتك هتكسب مليون في الميه لو طبقت الموضوع ده. الخلاصه اللي عايز يشترك في الكورس او اللي عايز يبعت لي اي حاجه مالهاش اي علاقه بالكورس او عنده اي سؤال في الدنيا، بعت لي على الفيسبوك بتاعي الموجود في اول كومنت كالعاده. معلش طولت عليكم الفيديو، الى اللقاء في فيديو اخر، السلام عليكم.